الحمد لله الحمد لله العلي الكبير الكبير المتعال الحمد لمن قدر خيرا وخبال والشكر لمن صور حسنا وجمال فرد صمد عن صفة الخلق بريء أزلي سرمدي خلق الخلق كمال لا شبه ولا مثل ولا كفو لمولاي لا ولد ولا والد ولا أم ولا خال قد كان لا شيء ولا شمس ولا نار ولا نور ولا ريح ولا روح ولا اسم ولا جسم ولا شجر ولا حجر ثقال ثم نشهد الله إله إلا الله وحدته مبرأة منزهة مصفاة مشفاة معلات مجلات مكملة ومكملة بأكبر البيان غير محتاجة إلى مبيد ومعين ومنيب وولي وتقي وجلي وحسيب ووسيب من غير سبق بالمثال بدي بالإبدال رفي بالترفع والتودد والتحقق والتشخص والتنزل في الكمال ثم نشهد أن شهادة كاملة شهادة بأحدية شهادة بربوبية شهادة بألوهية شهادة بكمال أزلية أبدية سرمدية بلا فارق وحارق وناظم ومائد لا يزال ثم نشهد الله إله إلا الله وحده لا شريك له فلا فريق له ولا مضيق له ولا مزيل له ولا منازم له ولا مناظر له ولا مداني له ولا مجاور له ولا مقابل له ولا مكمل له ولا مؤمل له ولا منظم له ولا نظيم نظم ناظم مناظم لا ولا جسيم جسم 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 لا ولا قسيم قسم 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 لا ولا نذر مذر هذر بلد بلد جلد قصد لا ثم نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا مستندنا أحمدنا أجدرنا حميدنا حامدنا محمود المقام سيد إلى سدرة المنتهى في ليلة المعراج كشف الدجى وكشف الدجى وكشف الدجى ثم نزل وبدل مهبة إلى سائر
الورى عظمة الورى ونشهد أن من هو أحسن الخلق وأجمل الخلق وأكمل الخلق وأعلى الخلق وأشرف الخلق على الإطلاق محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. وقال تعالى رضي الله عنهم ورضوا عنه. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله اختارني واختار لي أصحابي. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الله الله في أصحابي لا تتخذوهم من بعدي غرضا فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إذا ظهرت الفتن أو البدع وصفت أصحابي فليظهر العالم علمه ومن لم يفعل فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. खुदा की राह में क्या क्या दुख उठाए हैं सहाबा ने. खुदा की राह में क्या क्या दुख उठाए हैं सहाबा ने. मोहब्बत में नबी की सर कटाए हैं सहाबा ने. सीने पर है पत्थर खून बहता है. सीने पर है पत्थर खून बहता है मगर तौहीद के नारे लगाए हैं सहाबा ने. अज़मते कुरान के मीनारे हैं सहाबा. गर चांद है मोहम्मद तो सितारे हैं सहाबा. हम शौक से कहते हैं हमारे हैं सहाबा. वल्लाह हमें जान से भी प्यारे हैं सहाबा. इंतहाई काबिल इज्जत काबिल एहतराम उलमाए किराम तुलबाए निज़ाम और दलरी और दनिज़ेन रागली मशरानो कशरानो ज़वानानो अस्सलामु अलैकुम.